سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه لاباس؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله بغيت نتقاسم معكم واحد رغايف ولا مسمن ولا مليويات اللي غيكون باكريش. اكريش اللي ما كيعرفوش هو البقايا ديال الخليع. اللي ما عندوش اكريش يقدر يستعمل الخليع ويقطعوا طريفات صغار. دونك اكريش هو هذا، نتمنى يكون واضح وكيبان. طريفات ديال اللحم صغيورين. بالنسبه للعجين عندي جوج زلايف ديال الدقيق فرص وزلافه ديال فينو، عندي الماء دافي للجمع، وعندي كذلك معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، ومعلقه صغيره ديال الخميره حبيبات. وبالنسبه للتوراق غادي نحتاج هنا عندي فينو وعندي زيت. ما غاداش ندير الزبده حيت اصلا اكريش فيه ليدام. وهاد خماره ديال الحلويات غنضيفها لهنايا وغنخلطهم. دونك نخلي هادو على جنب ونجيب العجان او الاناء ديال العجان. غنضيف الدقيق نحاول نغربلهم ونضيف كذلك ديك الزلافه ديال الفينو نفس الشكل حتى هي نغربلوها مزيان هكا. وغادا نضيف الملحه والخميره والسكر ونخلط هاد العناصر جيدا. وغنوضع الاناء في العجان ونجمعو بالماء. اللي بغى يجمعو بيديه يجمعو، انا غندير هكا وغنجمع. مما تجمع لي العجين وتولي مطاطيه وغنحبس ان شاء الله. البنات هنا كيف كتشوفوا العجينه من بدات كتمنى هكا. انا حبست الاضافه ديال الماء تقريبا واحد نصف لتر اللي ضفت لها. غدا نخليها تدلك مزيان واحد 10 دقائق حتى ربع ساعه وعاد غدا نحبس ان شاء الله. البنات هنا كيف كتشوفوا من بعد ما حبست العجانه انا غناخذ شويه ديال الزيت وندهن العجين كما هذا الشكل. وغنغطيها بلاستيك على هذا الشكل. اللي عنده فيلم اليمونتير يديرو، انا غندير غير بلاستيك بحال هكا وغنخليها ترتاح ومن بعد عاد غادي نشكلها كويرات. البنات وهنا ملي خليت العجين ديالنا يرتاح غنبدا نشكل كرات. ندهن البلاطو اللي غنحط فيه دوك الكرات الصغار بهذا الشكل.
هنا كيف كتشوفوا البنات وندهن يدي، نبدا نشكل كرات بهذا الشكل. كنغتنم الفرصه باش نشكر البنات اللي جاو من عند ناديه، قناه ناديه ومحمود في تركيا، كنشكركم بزاف، وكنشكر ناديه على البارطاج ديالها لي فيديو اللي كنلوح، وكنتمنى نكون عند حسن ظنكم يا ربي ولا لا يحشمنا. دونك على هذا الشكل صراحه هاد الرغايف بالخليع راه كيجيو لذاذين، واحد الكويز ديال اتاي وما هادوك. نحاولوا ندهنوا هاد الحبات من الفوق بالزيت على هذا الشكل، ونستمر هكا حتى نكمل الكرات اللي عندي كاملين. على هذا الشكل البنات كيف شفتوا. دونك ندهنهم كيف قلت لكم بالزيت باش ما يتلصقوش لي على هذا الشكل، وغادا نغطيهم مره اخرى بهذا البلاستيك ولا الفيلم اليمونتير ونخليهم يرتاحوا واحد المده، ومن بعد ان شاء الله عاد غادي ندوزو باش نعمروهم بهاد اكريش اللي هو كيف قلت لكم بقايا ديال الخليع، ونطيبوهم ان شاء الله. البنات بغيت كذلك نتقاسم معكم واحد الماسك ديال الشعر الجاف. عندي هنايا صفار بيضاء، عندي زبادي طبيعي او دانو مسوس، عندي حبه ديال الموز اللي شويه هنا كيف كتشوفوها هي طيبه بزاف، وعندي زيت الزيتون اللي ما فيهش الملح. دونك عندي البيضه نديرها هنا، غنضيف كذلك زبادي طبيعي. زبادي طبيعي واخا تكون انتهت مده الصلاحيه ديالو ماشي مشكل، بالعكس كيكونوا فيه منافع اكثر. هكا غنضيف كذلك ديك موزه على هذا الشكل، ونحاولوا نعكوها، وكذلك زيت الزيتون اللي بدون ملح على هذا الشكل، ونخلط البنات المكونات كاملين جيدا على هذا الشكل. اللي بغا يديروا في الخلاط يديروا، انا قلت بلاش نديروا غير هكا بفورشيط.
هنا كيف شفتوا البنات هذا هو الخليط وهذا هو الماسك اللي غادا ندير لشعري، وغنخليه واحد المده ديال ساعه بحال هكاك وغندخل الحمام. دونك هنا كيف كتشوفوا البنات هذا هو الخليط، صراحه ماسك غزال وكيخرج نتيجه غزاله بزاف. دونك من وجدتو بحال هكا غنديرو في الشعر ديالي، ومن بعد كيف قلت لكم غندخل الحمام من بعد ساعه ان شاء الله. البنات هنا من بعد ما دوك الكويرات ديالنا كيف كتشوفوا هنايا عطاو الضوء وارتاحوا مزيان، دونك في هذا الاثناء انا غنبدا نخدم كره بكره. دونك ناخذ هاد اللاصه فين غادا نخدم غندهنها بالزيت، غادا ناخذ كره وغادا نبسطها جيدا كهذا الشكل البنات. هنا كيف كتشوفوا وغادا ناخذ هذا الخليط ديال خميره الحلويات و هذا دقيق الحرش او الفينو، غنخلطهم هكا جيدا حتى يتمزجوا مع بعضياتهم، وغنبدا ناخذ كميه من دقيق الحرش وندهن بحال هكا ونرشها هكا. دونك على هذا الشكل دونك نرش جيدا، ناخذ القليل من هاد اكريش اللي قلت لكم ونبدا نلوح على هذا الشكل. وكيف قلت لكم اللي ما عندوش، انا ما بغيتش نبدا نضرب بيدي بحال هكا ندخل حيت باش ما تدخلش لي ديك الحرش في العجينه. دونك على هذا الشكل وناخذ هذا الجانب ندير له هكا، نعاود ناخذ شويه من دقيق الحرش على هذا الشكل، نعاود نجيب هذا الجنب الاخر ونطلعو هنا كذلك ناخذ شويه من دقيق الحرش ونبدا نلوي. دونك على هذا الشكل البنات كنتمنى يكون واضح كتشوفوا بحال السيجار. وناخذ هاد القنات اللي هنا وندخلهم لهذا الشيء. دونك على هذا الشكل انا ناخذ بلاطو اخر اللي غنحط فيه الوحدات اللي غنصاوب ندهنو حتى هو بالزيت ونحط هكا. كنتمنى يكون كلشي واضح لكم البنات، كنحاول نبسط لكم قدر الامكان، هادشي بالنسبه للبنات المبتدئات. دونك خديت الكره ديال العجينه ديالي وغنبسطها بحال هكا على هذا الشكل. غناخذ دقيق الحرش اللي درت فيه خميره ديال الحلويات ونرش بحال هكا، وناخذ القليل من اكريش وحتى هو ندهن به الوحدات اللي عندنا على هذا الشكل. صراحه راه كيجي لذيذ بزاف. دونك ناخذ هاد ندير من هاد الجنب باش يبان لكم، ناخذ هاد ندير عجيبه هنا، ناخذ شويه ديال الحرش نرشو هكا، نعاود ناخذ الوحده الاخرى الجنب الاخر وندير هاد الشيء، ناخذ كذلك الحرش وندير له هكا ونبدا نلوي في الملويه ديالي على هذا الشكل. وهاد القنيسات البنات نهزهم ونخشيهم لهذا الشيء على هذا الشكل. وها واحده اخرى حطيناها هنا. انا غنكمل الوحدات اللي عندي كاملين. كنحاول نبسط حتى يبدا يبان لينا سطح العمل كيف كتشوفوا على هذا الشكل. دونك ديما الحرش كمرحله اولى مع خميره الحلويات
قليل من اكريش على هذا الشكل. صراحه راه شويه غير باش ينسم لينا، ماشي بالضروره نديرو بزاف. ونجيب هذا اللي هنا نجيبو الوسط على هذا الشكل، ونرش بقليل من سميد الحرش، ونجيب النص الاخر على هذا الشكل وندير هكا حرش دائما. وكنبداو نلويو في الملويات ديالنا على هذا الشكل. ومنين كنجيو لهنا هذا الجنب الاخير كنشدو هكا وكنديروا له هكا وكنخشيو هنا في القنيزات في هذا الوسط على هذا الشكل. انا نستمر البنات حتى نكمل الكميه اللي عندي ونعاودو نتلاقاو. البنات هنا من بعد ما كملت الكميه اللي عندي ديال العجين، هنا كيف كتشوفوا انا نص درت فيه اكريج ونص خليته مربع عادي. ناخذ الوحده الاولى اللي صاوبت هي هذه، ونبدا نضغط على هذا الشكل. دونك على هذا الشكل المقله ديالي انا غنديرها تسخن، وغادا ندوز لوحده اخرى حيت عندي المقله كبيره يعني غيجيو فيها الوحدات كاملين. دونك نحاولوا ندخلوا بحال هكا ونضغطوا في نفس الوقت. صراحه كيجي لذيذ بزاف، بدنا تجربوه ما غاديش تندموا. كنا كنديروا بالبيض الخليع، دابا ما فيها باس نجربوا باكريش بسمن او رغايف على هذا الشكل. ونمشي نحط الوحده الاولى فوق المقله. يا ربي ناخذ شويه الزيت اللي غندهن به المقله، ونعاود نهز الوحده الثانيه. نصوب واحده اخرى، البنات هنا كيف كتشوفوا من بعد ما حطيت هذوك الوحدات كاملين فوق المقله كنستمر بحال هكا حتى يطيبوا لي من الجوانب. ويتحمروا من الجهات بجوج. البنات هنا كيف كتشوفوا المليويات ديالنا من بعد ما بداو كيتحمروا كنقلبوهم من الجانب الاخر وصافي ها هما وجدوا. هنا كيف كتشوفوا دونك هادي غنحيدها كيف شفتوا تحمرات. غنستمر بحال هكا حتى نكمل الكميه اللي عندي كلها ديال العجين. البنات وهذا هو الشكل النهائي ديال المليويات ديالنا باكريج ولا بالخليع. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيجي مورق كيجي غزال صراحه. شفتوا الشكل ديالو واللذه ما نعاودش لكم كيفاش كيجي صراحه، كيجي غزال بزاف. هنا
الكميه ديال العجين اللي بقات لي درت به مسمنات عجين. وهذا هو الشكل ديال كلشي. الى عجبتكم الوصفه ديال اليوم ما تنساوش الاشتراك في القناه ديالي، قناه يوميات سوكي، والضغط على جيم، وكذلك تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد. وما تنساوش البارطاج. خليتكم على خير، بالصحه والراحه، في امان الله، والسلام عليكم.